اسمع بدي نعم. احكي لك الشغلة. نعتبر انك انت تلعب لعبه على الكمبيوتر، وانت باللعبة ماشي ماشي بصحراء، وماشي ماشي لقيت مي ولقيت اكل، ومعك تختار شغله واحدة بس، شو بتختار؟ المي. حلو، كملت مشي، مشيت مشيت مشيت، جوعت، لقيت هنا خضرة وهنا فواكه، شو بتختار؟ الفواكه. حلو، كملت مشي انت ماشي ماشي ماشي، وصلت اخر اشي لقيت قطاع طرق مسكوه، حكوا لك يا بنقتل ابوك يا بنقتل امك، شو بتختار؟ الاختيار هذا صعب، لانه لا بنقدر لا نتخلى عن ابوي ولا عن امي، فايش كثير صعب. انا لو محلك شو بعمل؟ شو؟ بطفي اللعبة.